السلام عليكم. مرحبا بكم في الجزء الثاني من الكور ديالنا لا ريغولاريزاسيون دي ستوك. ان شاء الله اليوم غادي نشوفوا لا comptabilisation. Le principe comptable ديال la régularisation des stocks il est vraiment simple و basique. علاش؟ لانه كيتم في جوج ديال المراحل الاساسيه. المرحله الاولى هي l'annulation de stock initial, le début d'exercice. Le fait ديال اننا كنديبيتيو ان كونت دو فارياسيون دو ستوك اللي هو كيكون généralement soit les charges ou là les produits ou كنكريديتيو ان كونت de la rubrique 31 ديال les stocks. Deuxièmement, on constate le stock final, la fin de l'exercice comptable ou 3112N. Alors, on débite un compte de la rubrique 31 stock, on crédite un compte de la variation de stock. Donc, comme vous voyez, c'est le cas pratiquement كنديرو l'ex ديال l'écriture الاولى. غادي نمشيو دابا باش غادي نشوفوا لو كا ديال l'entreprise علي EST. غادي نبداو بريسيزامون بلا مارشانديز. اولا غادي نديرو لي كونت شيماتيك باش نفهموا لو ميكانيزم كونتابل ديال لا ريغولاريزاسيون دي ستوك. كيف قلنا كيكونوا عندنا دو كونت، ان كونت اللي هو ديال ستوك لا روبريك 31 دابا سيت فوا عندنا 31 11 اللي هو ريلاتيف للمارشانديز. ان دوزيام كونت دو لا فارياسيون دو ستوك اللي سيت فوا عندنا لو كونت 61 14 compte de la variation de stock de marchandises. Tu peux le trouver dans le plan comptable ديالكم. Déjà, le compte 3111 marchandises كان فيه un stock initial ديال 120,000 درهم اللي كان مكتوب في الديبي ديالو. حيت لو كونت ستوك كيطلع في الديبي وكينزل في الكريدي. فاش غادي نبغيو نانوليو داك ستوك انيسيال غادي ندوزو لو ميم مونطون اللي كان عندنا في الديبي للكريدي. هكا لو كونت مارشانديز غادي يولي عندنا ان كونت سولدي. ولكني بما انني كسبت 120,000 درهم في الكريدي كيخصني جوستيفي ليكريتور ديالي علاش كسبتها غير ان اوبيراسيون راني كندير. كيخصني نجوستيفيها بلو دوزيام كونت اللي هو ان كونت دو فارياسيون دو ستوك باش نبين راني انني كندير لا ريغولاريزاسيون دي ستوك. وهكا غندوز لو ميم مونطون اللي هو 120,000 درهم الديبي ديال لو كونت فارياسيون دو ستوك دو مارشانديز. وهكا غتكون تميت لانولاسيون دو ستوك انيسيال ديالي. جوست ابري غتجي المرحله الثانيه من بعد ما انوليت لو ستوك كيخصني نكونستاتي ان ستوك فينال. بيان سور باش نكونستاتي ان ستوك فينال لو كونت المعني بالستوك راه هو ستوك دو مارشانديز 31 11. غنمشي لو ديبي ديالو وغادي نكتب ستوك فينال ديال 90,000 درهم. بيان سور غنديبيتي و اون ميم طون غادي نكريديتي 90,000 درهم في لو كونت فارياسيون دو ستوك باش هكا غادي نكون كندير une constatation de stock final le 3112N. Le compte de variation de stock de marchandises la deuxième chose انه كيمكننا باش نعرفوا واش عندنا ستوكاج ولا ديستوكاج. في لو كا ديالنا غادي نديروا مثلا توتال ديبي موان توتال كريدي 120,000 درهم ناقص 90,000 درهم اللي غادي تعطينا ان سولد ديبيتور. علاش؟ لان الديبي عندنا كبر من الكريدي بشحال 30,000 درهم. بيان سور لوبجيكتيف من لي كونت شيماتيك ضروري ما تكون عندنا توجور لو برانسيپ دو لا بارتي دوبل يكونوا بجوج ايكيليبري. هذا علاش داك 30,000 درهم لو سولد ديبيتور غادي نديروه في لا بارتي كريدي 30,000 درهم باش نقادو الميل. وهكا فاش يكون عندي ان سولد ديبيتور كنعرف انه عندي ان دي ستوكاج. علاش؟ لان لو سولد انيسيال الي سوبيريور من ستوك فينال. ومن بعد غادي ندوزو نشوفو ستوك دو ماتيير première. De même, on a deux comptes. Un compte de stock, les 31, la rubrique 31, de 31-21, de relatif à la matière première. Ou un compte de variation de stock. Les bien sûr, c'est la classe 6, les charges. Et qu'on a dit 61, 241. La variation de stock de matière première. On a un stock initial ديال 200,000 درهم باش نانوليه كندوزو من الديبي للكريدي. هذا في لو كا ديال ستوك دو ماتيير بروميير. ومن بعد كنديبيتي لو ميم كونت في الفارياسيون دو ستوك وهكا كنكون لو ميم مونطون ديزولي في الفارياسيون في لو كونت دو لا فارياسيون دو ستوك وهكا كنكون درت اون انولاسيون دو ستوك انيسيال. باش ندير اون كونستاتاسيون دو ستوك فينال بيان سور غادي ندوز لو مونطون بعد ما انوليت. دابا عندي ستوك عندي لو كونت ستوك دو ماتيير بروميير راه ديجا فيه زيرو. غادي نكريي فيه في الديبي ديالو غادي ندير لو ستوك فينال اللي هو غيالمون دابا فيه اللي هو ديال 250,000 درهم. و اون كونتر بارتي غادي ندوز لو ميم مونطون الكريدي ديال لو كونت فارياسيون دو ستوك دو ماتيير بروميير. وهكا غنكون درت اون كونستاتاسيون دو ستوك فينال او 3112N. بعد ما كنسالي ليكريتور كونطابل ديالي اترافير لي كونت
en T كنفهم بان في الستوك دو ماتيير بروميير بقى لي ان ستوك فينال ديال 250 الف درهم. ستوك انيسيال ديجا راه انولا، وغادي نمشي لو كونت فارياسيون دو ستوك. هنا خصني نتعرف على لا فارياسيون دو ستوك، وفي هذا لو كا دابا عندنا ان ستوك انيسيال اللي هو انفيريور للستوك فينال. اذا غادي يكون عندنا 200 الف درهم ناقص 250 الف درهم اللي غادي تعطيني 50 الف درهم. سي ان سولد كومون إلي كريديتور. بيان سور عندي ان ستوكاج ديال 50 الف درهم، وداك لو سولد كريديتور غادي نديرو في لا بارتي ديبي بور équilibrer لي كونت ويكون عندي اون ايغاليتي. من بعد غادي نمشي ندوز ليكريتور ديالي كونطابل في لو ليفرو جورنال. بالنسبه لو كا ديال مارشانديز غادي نمشي ندير بروميير دات اللي هي في هذا لو كا عندي مثلا انولاسيون دو ستوك انيسيال. تقدر تدوز في لو 31 12 ان، ولكن كيف الا ما كانش دوزها لو كونطابل في لو 1 1 ان. الوغ حنا كناخدو اون سول دات وكندوزو كلشي في لو 31 12 ان عندي. ودابا غادي نمشي باش ندوز ليكريتور كونطابل ديالي في الليفرو جورنال. بيان سور غادي ندير لا دات، ومن بعد غادي ندوز نديبيتي ان كونت دو فارياسيون دو ستوك 120 الف درهم، كريديتي ان كونت دو مارشانديز دو ستوك دو مارشانديز 120 الف درهم. هكا نكون درت اون انولاسيون دو ستوك انيسيال. جوست ابري ندوز ندير المرحله الثانيه اللي هي لا كونستاتاسيون دو ستوك فينال. بور كونستاتي ان ستوك فينال غادي ندير العكس ديال ليكريتور. كوم فوايي غنطلع لو كونت ديال مارشانديز ستوك دو مارشانديز ديبي 90 الف درهم لو مونطون تاع ستوك فينال، وغادي نكريديتي لو كونت ديال لا فارياسيون دو ستوك دو مارشانديز ب 90 الف درهم. سي بون، هكا غنكون ساليت ليكريتور كونطابل ديالي. tout à fait simple. غادي نشوفو عاوتاني même écriture comptable في stock de matière première. C'est toujours la même écriture. Je vais débiter un compte de variation de stock de matière première, créditer un compte de stock de matière première, juste que le montant غيكون دابا le montant de stock initial 200 ألف درهم. ما ننساش toujours ندير ليبلي ديالي ضروري باش نعرف اين écriture راني كندير. Juste après la date elle est très importante. ما ننساش la date فاش نكون كنخدم un livre journal. Tous les éléments sont importants. وندير aussi من بعد المرحلة الثانية غادي نديبيتي ان كونت دو ستوك دو ماتيير بروميير 250 الف درهم. جو في كريديتي ان كونت دو فارياسيون دو ستوك بلو مونطون ديال ستوك فينال. هكا غنكون درت اون كونستاتاسيون دو ستوك فينال. من بعد ما سالينا مع ستوك دو مارشانديز و ستوك دو ماتيير بروميير دير لا بارتي ديال لي شارج، غنمشيو دابا لي برودوي فيني. لا بارتي ديال لي برودوي نشوفو كومون سا مارش. غادي نبداو بيان ايفيدامون ب les comptes schématiques. Nous un compte de stock des produits finis toujours. Comme vous voyez 31 51 stock de produits finis. Juste que la variation de stock est d'abord la classe 7. En 71 321 variation de stock de produits finis. Toujours c'est la même procédure. On a un stock initial. Le compte de stock je vais l'annuler. On dose le même montant le crédit de compte. وغنانوليه باش بانني غنديبيتي 160 الف درهم في لو كونت دو فارياسيون دو ستوك. هكا نكون درت اون انولاسيون دو ستوك انيسيال وندير اون كونستاتاسيون دو ستوك فينال. غادي ندوز بيان سور لو كونت ديالي لو مونطون ديال ستوك فينال اللي هو 300 الف درهم في الديبي ديال لو كونت دو ستوك، و لو ميم مونطون جو في لو كريديتي في لا فارياسيون دو ستوك. هكا ندير اون كونستاتاسيون دو ستوك فينال. في لا فان كوم فو فوايي غادي نلقاو بان عندنا في لي برودوي فيني déjà annulé la stock initial و بقى justement seulement stock final ديال 300 الف درهم. وفي لا بارتي ديال لا فارياسيون دو ستوك غادي نحسبوا شحال هي لا فارياسيون دو ستوك. في هذا لو كا غنلقاو بان عندنا ان ستوك ان سولد كريديتور ديال 140 الف درهم، واللي كيعني انه عندنا في هذا لو كا ان ستوكاج. اذا يكون عندنا ان ستوكاج و ميم طون ان سولد كريديتور. علاش؟ لان لو ستوك فينال الي سوبيريور الستوك انيسيال. من بعد الميم écriture غندوزو ندوزوها في لو ليفر جورنال عادي جدا par le fait de débiter un compte de variation de stock de produits finis, créditer un compte de stock de produits finis. Première écriture c'est une écriture de annulation de stock initial. Ou deuxième écriture غتكون une écriture ديال constatation de stock final par le fait de débiter un compte de produits finis et de créditer un compte de variation de stock de produits finis. وهكا غادي تتم l'écriture ديالنا comptable. نكونوا درنا لا comptabilisation. Comme vous voyez le principe il est vraiment simple. كيخص غير شويه ديال التركيز باش ما نتلفوش ونكونوا فاهمين لو برانسيپ ولو ميكانيزم كونطابل. علاش داروا لي زيكريتور؟ هذه هي الغايه علاش درنا حنا خدمنا بلي كونط شيماتيك اون بروميير وعاد زدنا شفنا ليكريتور اللي هي ميكانيك و سامبل كدار
في لو ليفرو جورنال. الوغ دابا غادي ندوزو نشوفو واحد لو ريزومي اللي هو كيريكابيتولي تقريبا لو شابيتر كامل دو ا جوسكا زي. اول حاجه كنا شفنا هي لا فارياسيون دو ستوك، القاعده ديالها شفنا لا فارياسيون دو ستوك كتساوي ستوك فينال موان ستوك انيسيال. قلنا بان كيكون عندنا دو كا، سواء يكون عندنا ريزولتا اللي بوزيتيف ولا يكون نيجاتيف. اذا كان بوزيتيف كنعنيو بان ستوك انيسيال اللي انفيريور ستوك فينال، اذا كان نيجاتيف راه ستوك انيسيال اللي سوبيريور ستوك فينال. في لو كا ديال ان ستوكاج تنقولوا بان عندنا سي اون اوغمونطاسيون دو نيفو دو ستوك، وفي لو كا ديال ان ديستوكاج اللي كيكون نيجاتيف كنقولوا عندنا اون ديمينيسيون دو نيفو دو ستوك. فاش يكون عندنا لا فارياسيون دو ستوك بوزيتيف هذا كيعني مثلا في لي مارشانديز في لي ماتيير بروميير كونسومابل بان سي اون ديمينيسيون دي شارج. لي شارج ديالنا نقصوا، علاش؟ لان اون با كيما قلنا في لو كا ديال ان ستوكاج في لي ماتيير بروميير اي فورنيتور كونسومابل تنقولوا بان عندنا اون ديمينيسيون دي شارج في لو كونتيست لان عندنا ان ستوكاج ما كونسوميناش بزاف. وفي لو كا ديال لي برودوي نقولوا بان عندنا سي اون اوغمونطاسيون دو برودوي. علاش؟ لان دوزنا دي حنا ديجا عندنا دي برودوي في ستوك، وزدنا درنا البرودكسيون، دوزنا دوطخ برودوي ستوك، لو هكا كانت عندنا اون اوغمونطاسيون دو برودوي ونقدروا نفسروها بان ديمينيسيون دي فونت، ما بعناش بزاف. في لو كا فاش يكون نيجاتيف لا مارشانديز لي ماتيير بروميير فورني كونسومابل عندنا اون اوغمونطاسيون دو شارج في لا كلاس 6، وعندنا les produits en cours ou les produits finis, c'est une diminution de produits. Et là, on a écoulé la production ديال العام ديالنا وكلينا شويه من la production de stock العام اللي فات. alors كانت عندنا une diminution de produits, عندنا une diminution de produits في le stock. لأننا نقصنا منه au même temps c'est une augmentation des ventes. لأن on a alors هكا غادي نكونوا سالينا لو كور ديالنا على لا ريغولاريزاسيون دي ستوك. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا مزيان وصلتكم المعلومه، وغادي نقول لكم الدرس القادم ان شاء الله لي travaux de fin d'exercice اللي غيكون على لي amortissements. à bientôt.